هاي الكاميرا جارمن امامكم اذا تشوفونها. هاي طبعا جارمن لايف نسميها لان متصله راسا وتعطيني الكاميرا. شنو يا اخوان ميزتها؟ انه انا من اسير بطريق، من انزل الصور بها الاحداثيات، بها السرعه، بها كل شيء، فاي ظاهره اشوفها بالطريق ممكن اسجلها. وعندي هذا الجهاز اللي امامكم اللي هو جهاز التريد اوفرلاند اكس ال. هذا الجهاز اللي موجود امامكم واللي راح اشرحه اليوم. مرحبا بكم متابعينا الاعزاء. اتمنى اليوم يعني الصورة تكون واضحة اولا، يعني هاي امنيتي التصوير يكون واضح. طبعا كثير يسألوني شنو موجود بالسيارة، فالسيارة بهاي الكاميرا، هاي الكاميرا اللي امامكم الجارمن، وهذا الجهاز اللي هو الجي بي اس. مثل ما قلنا اتمنى تكون الاضاءة واضحة قدام حضراتكم. طبعا يتكون الجهاز من هاي اللي امامكم العرض اللي موجودة، الشاشة الأولى والشاشة الثانية اللي هي البوصلة الخاصة بالسيارة. لاحظ هنا هاي البوصلة طبعا مجرد ما أجي هنا هسه المعايرة رجعت تعايرت، وهذا الاتجاه والطريق وكل معلومات السيارة اللي موجودة. انريتش نتركها هسه اللي هو خدمة طوارئ مجانية أو مو مجانية، يعني بفلوس اشتراك ونشترك بها. الخارطة اللي موجودة هنا من نقل عرض الخريطة موافق. لاحظ هنا الخرائط اللي موجودة عندي طبعا، وعندي الخرائط بعدة طبقات: شريط قمر صناعي، قيادة، خريطة أساسية، سكاي فيو، عرض 3 الأبعاد، خرائط كنتورية. كل الخرائط هاي موجودة، قسم منها باشتراك وقسم منها مجاني. اللي باشتراك يا أخوان أنا طبعا مشترك تقريبا $45 سنويا، بها شهر مجاني. هذا الشهر مجاني بالأساس وهكذا تدور. فهذا هو الاشتراك اللي موجود عندنا. هاي الخارطة اللي موجودة عندي اللي هي أساس، واللي هي تنعرض دائما يعني قدامي بالشاشة وتعطيني اتجاه طريقي وأنا وين موجود وكل هاي التفاصيل. عندي أيضا مخطط مسار رحلة لأي رحلة أريد أخطط لها، مجرد ما أضيف زائد وأخطط للرحلة اللي أريد أروح لها. وراح نشوف شلون نخطط للرحلة إن شاء الله خلال السفرة اللي نروح بها. بعد ذلك عندي أرجع من الرحلة الآن حتى لا نغوص بالتعقيدات 100%. عندي الإعدادات، وهاي الإعدادات كل شيء، الإحداثيات، الشبكات اللاسلكية، المساعدة الخاصة بالسائق وكل شيء. لاحظ هنا كل خيار بكثير من التفاصيل. جولة جماعية، هنا قد أكون بدي جولة جماعية إذا أنا قائد راح أتصل وأربط الموبايلات مال الإخوان وياي يعني بالجولة وأمشي بيها. أتمنى الصورة واضحة. هنا عندي معتمة قاعد تطلع، يا ريت حتى ما أعيد التصوير مرة ثانية. بدء جولة جماعية، انضمام إلى جولة جماعية، جولات جماعية. أيضا مثل ما قلنا خلينا نعيد عرض الخارطة، خاف كانت مو واضحة. هاي الخريطة اللي عندي وطبقات الخرائط اللي عندي موجودة هنا. هاي الطبقات، هاي كل الخرائط موجودة عندي وممكن أعرضها. طيب أيضا بالجهاز بتطبيقات، هاي مهمة. التطبيقات تقسم إلى 3 أنواع: تطبيقات خاصة بالملاحة، تطبيقات خاصة بالمغامرة، والأدوات اللي عندي. نيجي إلى التطبيقات الخاصة بالملاحة: أحوال الطقس، الكاميرات، طبعا أعرف الكاميرات إذا عندي كاميرا خاصة جارمن إلى أين، وجولات الجريت رايدز، سباقات وغيرها وهاي الأمور، حركة المرور، رادار الطقس، ورحلة ذهاب وإياب، وعرض الخريطة، ومخطط مسار الرحلة، وملف المركبة. كل هاي بالملاحة. طبعا ما يهمني أجمل شيء بها هي رحلة الذهاب والإياب. رحلة الذهاب والإياب لاحظ هنا أنه أنت مثلا تريد تروح جولة أو تطلب من الجهاز حدد لك جولة من نقطة معينة. خلينا نفرض هاي النقطة اللي أنا بيها، أعينها إحداثيات ونفس الإحداثيات، أختارها، تعيين المسافة والمدة والوجهة، تعيين مسافة تنقل. خلينا أقول له 50 كيلو، أريد أروح 50 كيلومتر تم. راح أقول له طبعا اسمها إضافة تحديد الاتجاه. إذا أريد أحدد الاتجاه ما أريد بكل الاتجاهات يقترح لي وأنا أختار، فأحددها نوع الطريق. إيش أختار يا طريق؟ ما من تفضيل، أي طريق ممكن أمشي به. أقول له حفظ، أقول له احتساب. لاحظ هنا طبعا أنا ما عندي نت، يعني قاعد أشتغل بدون نت، يعني خلي في بالك هذا الشيء. يعني هو الاحتساب على الأقمار الصناعية.
طبعا بالمناسبة اكو شغلة فاتتني، انه انت تدخل مواصفات مركبتك فيختار لك الطرق الملائمة لمركبتك انت، يعني مثلا ارتفاعها ما تتقاطع ويا جسور، كل هاي التفاصيل يختار لك اياها. انا بصراحة هسه مستعجل قاعد اصور هيك، مثل ما قلت لك ما واثق انه الصورة تطلع واضحة، لكن هسه احنا 47%. شوف 51%. خلي يستمر. طبعا جهاز راقي جدا يعني، وبيه تفاصيل هواي راح نشوفها ان شاء الله. اشرحها على السريع، اشرح ما يهمني يعني اللي اعرف به انا، بيه تفاصيل هواي انا ما اعرفها يعني، وما اهتم لها، مو يمي، لكن اكو تفاصيل هوايه مهمه جدا بالنسبه لي. منها مثل ما تكلمنا احنا بالتصميم المستدام، انت اول شيء الاوبزرفيشن او الملاحظه. شنو اللي يستحق الملاحظه بالموقع اللي لازم تركز عليه؟ يعني انت اهتمامك راح تروح عندك ساعتين عمل، فشنو اللي يستحق الملاحظه؟ نعم تدرس خرائط سابقه او تدرس معلومات، لكن هنا عندك مكتبه كامله من الاقمار، من صور الاقمار الصناعيه بتفاصيل هائله راح تشوفونها، يعني الريزوليوشن عالي جدا لحد يمكن 5 متر، فانت راح تشوف تفاصيل كلش هوايه، راح تحدد المناطق المهمه، راح تثبت النقاط اللي تريدها، راح تروح تدرسها بالموقع وتستغل كل شيء. اي سؤال ببالك راح تجي راسا تحدد النقطه وتنطلق باتجاهها وتوصلها. راح يقول لك اذا سيارتك توصلها، او اذا تحتاج الى مثل سياره ثانيه نوع ثاني توصلك اليها، فتكمل دراستك وتصور وترجع وتكتب تقريرك وتاخذ نماذجك. فهاي مهمه جدا بالنسبه لنا. احنا سابقا عندنا الجارمن المونتانا 700، المونتانا 700 انا ارسم عن طريق البيس كامب، ارسم مسار الرحله مالتي واروح. لاحظ هنا، شوف شلون اقترح لي هذا باللون الوردي، لاحظ هنا الطريق اللي اقترح لي اياه. هاي جوله اروح وارجع، زين. هاي باتجاه، لاحظ هنا هذا اتجاه، اشوف الاختيار الثاني اللي اختار لي اياه، هاي باتجاه الجنوب، سوالي جوله امر على مزارع معينه وارجع. هاي 50 كيلو. هذا باتجاه الشرق او باتجاه الغرب. هاي لاحظ هنا اشوف المسار اللي اختار لي اياه، وباتجاه هاي المنطقه ايضا. اذا حدد لي 4 مسارات ممكن اروح افتر بيهن حول المنطقه. هاي شوفها واضحه قدامك، هذا مسار، هذا مسار، هذا مسار. فاذا كان عندك مركبه وسياره وتريد مثل تطلع يوم جمعه، يوم سبت، تريد تطلع تاخذ لك سفره، لاحظ شوف شلون حدد لك المسارات. وهنا اعطاك الوقت 51 دقيقه واضحه قدامك، والمسافه 38 كيلو متر، يعني اقل 50 احنا قلنا له. تاخذ لك جوله وترجع، ويعطيك مواصفات الطريق وكل شيء. هذا اللي هو قلنا شنو، اللي هي بالملاحه، وقلنا هي رحله ذهاب واياب. طبعا عرض الخرائط هنا، منها تقدر تعرض الخارطه، تقدر تحدثها، تقدر تغير طبقاتها وكل شيء. ما اريد يعني ادوخك بتفاصيل هواي، انت راح تتعلمها، لان هي لاحظ هنا باللغه العربيه. طبعا حاولنا احنا لغه عربيه حتى نشرحها لحضراتكم، فباللغه العربيه وواضح جدا وسهل جدا، وموجود حتى دليل موجود وياه. هسه راح اراويك الدليل موجود وياه. ملف المركبه، طبعا هنا تدخل معلومات مركبتك مثل ما قلنا، شنو مواصفاتها، ارتفاعها، انخفاضها، هاي الامور كلها، المسافه، طولها، حتى يحدد لك 100% يبعدك عن لا تدخل بمشاكل خلال الرحله. حركه المرور طبعا هنا لازم اربطه ويا الموبايل، ومربوط ويا الموبايل، بس بعدني هسه ما رابط لانه اريد اكمله، فينطيك حركه المرور كل هاي الامور. رادار احوال الطقس، طبعا هنا معلومات الطقس كامله راح ينطيك اياها، اللي هي مطر للاخوان اللي يصورون يطلعون تصوير، او يعني يطلع شغلات يريد يخيم غيرها، فكل المعلومات راح ينطيك اياها تفصيلا. راح يمسح حالة الطقس وينطيك المعلومات تفصيلا، فتعرف انت شلون تخطط للرحله مالتك، تاجلها، تروح بيها اذا تريد تسافر بجو مطر فتعرف الجو، او اذا تريد غيره. ايضا بعد بلش اكو هاي رحله الذهاب الى هاي هنا. طبعا تحدد هاي الجولات، اذا انت متسابق وغيرها، اكو جولات عالميه، كل المركبات مثل هنا مركبه كبيره تتم قيادة على الطرق السريعه، وهكذا انت شو تريد تدخل الجولات مالتك، الاسم، الاحداث، اكثر تضمينا للمنحنيات، اكثر المناظر جمالا، وهكذا. اعلى مستوى، اقل مستوى، الجوله مالتك تريد المغامره تروح، يعني هاي الملاحه. المغامره نجي، طبعا ما يهمني بالمغامره هي هاي البيردز اي دايركت، وهاي مهمه جدا، اللي هي الصور الفضائيه.
هاي التراك باك وهاي الامور كلها اللي موجوده، المسارات ومسجل المسار. طبعا مسجل المسار مهم جدا، انت كل ما تطلع بمسار يجب ان تسجله، تثبت تسجيل وتشتغل تسجيل المسار مالتك. ما اقدر اشرح كل شيء بصراحه، بيش ابدو بيش انتهي، ما لانه الناس كلها قاعد تباوع علي هسه. هاي تريد اوديو، هاي اتصالات مالتها، الربط هاي المتصفح، الملفات، دليل المالك. طبعا دليل المالك يشرح لك كل شيء، لاحظ هنا باللغه العربيه. فكل تطبيق، وصيانة الجهاز، استكشاف الأخطاء، الإعدادات، التنبيهات، ميزات الخدمات المباشرة، استخدام التطبيقات. هنا يشرح لك التطبيق تطبيق. لاحظ هنا فشاء مسار ذهاب وإياب، شلون يشرح لك إياه خطوة خطوة مثلا. وكل شغلة تطبيق مثل جارمن باور سويتش، شلون تشرحه، شلون تربط الباور سويتش للفلاشات والأضوية وغيرها. ومعد مسار رحلة شلون تشتغله. يعني كل وحدة مشروحة عندك باللغة العربية وما يحتاج لها أي مشكلة. بعد يا أخوان شنو حقيقة أكتفي بهذا، لأن أنا واقف برا مجرد استراحة هيك، لقيت له مكان وقفت حتى أشرح لكم. إن شاء الله أي سؤال عندكم، أي تفصيل، راح تشوفونه بالشغل. وأيضا خلال التصوير أو خلال الرحلة راح نراويكم تفاصيل شلون نشتغل بالجهاز عمليا وبالموقع.